قبل ما اجي لهون يعني انا دارس معهد نفط وطالع الاول على المعهد ومكفي هندسة غذائية فيه. معي دكتوراه بعلم النفس من فرنسا، درست بين 2003 2011. انا ماجستير هندسة زراعية وكنت عم كمل هون دكتوراه بجامعة تشرين بسوريا. درست بفرنسا، كملت دكتوراه على نفقة الدولة طبعا. بعثة كنت الأول على الكلية. دراستي هندسة كهرباء. لما انطلبت على الجيش وقفت الدراسة. سوريا دم ولادي، سوريا هي أبونا أمنا، سوريا ما بعدها شيء أبدا. بالك على بلادك، على جارك، على أولادك. هاي صورة ابني الصغير، الله يخليه لك. قد عمره؟ سنة و3 شهور، اسمه سليمان. الله يخليه لك. هذا أملي بالحياة ومصدر قوتي هون. نحافظ على سوريا للأجيال الجاية، نحافظ على سوريا للأجيال الجاية. طيفها وتسكن الأحلام.